اليوم انا في طنجه وغادي نديرو من طنجه حتى لمراكش طوموبيله ديال الضوء، وماشي باي طوموبيل، بهادي بولستار. تبعوا معايا. اللي ما كيعرفش بولستار غادي يشوف الطوموبيل اول مرة غادي يقول لك هادي كتشبه الفولفو واحد شويه. عندك الصح، لانه بولستار ماركة تابعه فولفو، وهذه هي البولستار 2، فيها batterie كبيرة ديال 82 kilowattheure، berline ديال خمسة ديال البلايص، coffre القدام و coffre اللور، vraiment متيسعه بزاف، وفيها un design suédois من هادوك les designs اللي ما عمرهم ما كيموتوا. berline ولكن ماشي berline عادي. الا رديتيو البال واحد شوية غادي تبان لك شوية طالعه على ال berline عادي. الا كانت ال berline العادي راه كتوصل طالعه واصله حتى هنايا، هذه راه شوية عالية عليها، donc كتعطيك واحد الجلسة اللي عالية شويه، ماشي SUV ولكن ماشي حاضره بزاف لدرجة انك تعيا. هذا هو l'intérieur. pause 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 pause. علاش دايرين هذا الفيديو هذا؟ لجوج ديال الحوايج. الحاجة الاولانية انه الطوموبيله هذه حاطها البيع، تبع معايا الفيديو حتى الاخر غادي نقول لك الثمن ديالها، راني مهرس فيها مزيان باش تباع بزربه. والحاجة الثانية، هذه الطوموبيله هذه حماقيت عليها في l'autonomie، جربت بزاف ديال الطوموبيلات ديال الضو حماقيت عليها. هاد الفيديو هذا دايرين من طنجه حتى لمراكش، ولكن باش وصلت لمراكش اكتشفت شي حاجة وبدلت ال plan. نخليك تكمل الفيديو باش تعرف شنو هو. donc قبل ما كنبدا كندير destination فين غادي نمشيو لجنان بوسكوره، هذا هو فين كاين عندنا un chargeur. normalement غادي نوصلو، تيقول لك انا نوصلو بواحد 6%. انا déjà بادي بطوموبيل شوية خاوية 96%، ضيعت واحد شوية على ما تلفت باش نوصل ال terrain ديال طنجه. باش كتعجبك البولستار فيها واحد les petits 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 détails صغيورين ديال ال finition اللي كيخليك الطوموبيل هادي تعجبك. من هنايا ملي كتقيس يدك كيفاش كتحس بها كدايز عليها بيديك، هنايا هاد التوب هنايا كيفاش مصيب، الخشب داروه شوية كحل. هاد الصداع اللي كتسمعوه هو هاد l'auto طلقت يدي واحد شوية وهو اللي كيغوت هنايا. عندك le petit détail ديال اللوغو هنايا، هاد levier de vitesse كيفاش مصيب، انه ملي كتوقف ما تحتاج دير لا stop لا park لا حتى شي حاجة، كلشي كتوقف غير حل الباب وكتوقف راسها. عندك عاوتاني التوب هنايا كيفاش كدوز على يدك كيفاش كتحس به. الطوموبيل هي دابا داز كاين كاميون قدام، غادي نقصت السرعة. حنا قلنا غادي نمشيو ب 120، يعني حتى كاميون ما نخليوش يعطل. حاجة اخرى هنا في الكرسي كيزيد شوية باش هاد الجهة هادي ديال رجليك ترتاح مع راسها. انا ما عندي ما ندير بها. des petits détails بحال انت شوف غير المراية الجاجه ديالها واصله حتى للاخر، donc ملي vraiment كتحرك المراية ال bloc ديال المراية كله كيدور ماشي غير الجاجه. La même chose هنايا اللور كيفاش مفيني، هذا غادي وصل حتى للاخر. الماركة الواعره ديال les haut-parleurs. هنايا هذا سلام معايا، انا سلام معايا لانه دوزت طوموبيلات جربتهم اندرويد اوتو. انا واحد السيد اللي كيخدم غير الايفون باش نتفاهموا، ما عنديش تليفون اندرويد وما كيعجبنيش التليفون اندرويد، ولكن اندرويد automotive اللي صيبوه واعر بزاف. علاش؟ لانه ما بقيتيش كتجبد التليفون ديالك باش دير اندرويد اوتو ولا ابل كار بلاي ولا هذا، automatiquement كلشي كاين هنايا. من بعد ما صورت هذا الفيديو هذا تجيني واحد ال mise à jour باش نوريكم هذا ال système هذا شحال مجهد. ال mise à jour شنو ولا فيها؟ l'intelligence artificielle ديال جوجل اللي سميتها جيميني. donc كتبرك على هذه البوطونه هذه هنايا، نسولو tell me any event happening today in Rabat and reply only in Moroccan Darija. اليوم فضل الرباط كاين بزاف ما يدار، بحال بطولة جائزة الحسن الثاني للتبوريدة اللي بادية ومصادفة هاد الأيام، وكاين عاود ورشات ديال الطبخ المغربي التقليدي في المدينة القديمة. ولقاءات ثقافية فقلم ولوح بحال café langue. واش كتعجبك شي حاجة معينة بحال التبوريده، ولا باغي غير دوز العشية ف شي كافي ثقافي؟ OK، ما نقول لي شي طوموبيل اللي فيها بحال هادشي، قولوا لي. ال péage الثاني ديال قنيطره، ايوا صافي، عندي اكثر من نص ديال ال batterie. شي حاجة ديما كنبغي نديرها، هاد المرة هادي ها هي حيدتها. Donc غندوزو على الطريق ديال مطار محمد الخامس برشيد مراكش. بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش، هاد كاين Armour Essence، كيبان لك الجامع اللي اللور، وعندك بول جنان، Jungle Park فين لعبوا الدراري. انا وصلت دابا 16% عندي، 85 كيلومتر ديال l'autonomie. كانت اصلا عاد يعني في الاول عقلتي 5% ولا 6% ولا شي بحال هكايا. Vraiment غادي 120، زعما راه ماشي نقص ولا شي حاجه. يلاه نمشيو نشارجيو. نسيت نوريكم هنايا 140 كيلو وات دابا باش كتشارجي. درت ليها 100%، ما عرفتش وصل 100%، 100% كتب 3 جوج ولا شي بحال هكايا، 87%. والله ما قديت نمشي نتغدى، تلاقيت شي اخوان هنايا. ايوا ضروري الاصدقاء خص تجلس تهضر معاهم، تجمع معاهم. Donc دابا غادي نكملوا لمراكش. مراكش عاطيني غادي نوصل 22%. C'est bon، donc هيا بينا الى مراكش. جلست في la station تقريبا واحد 40 دقيقة تقريبا ديال الوقت ديال la recharge بحال هكاك. هذا مشكل كيطرا لي بزاف، كنمشي شي station ضروري خصني نتلاقى شي حد اللي كنعرفو ولا ما كنسمع شي حاجه، كنبقى جالس مجمع مع الناس. والله ما حسيت بالوقت داز حتى بديت كنجري الطوموبيل وقلت لهم: الاخوان سمحوا لي، راه خصني نمشي. Normalement هذاك الوقت راه خصني هو الوقت ديال الغداء باش نكمل الطريق. المعدل ديال ال consommation 17 kilowattheure ل 100 كيلومتر، غادي 120 ملي بدينا ال trajet. واخا واخا واخا، سكتنا. ها هي مراكش. كما رديت البال، الحرارة 34 درجة، الدنيا سخونة، climatiseur مخدم 23 درجة. دابا دخلت لمراكش، غادي نمشي للمول ديال المزار اللي عندنا فيه جوج ديال les stations de recharge، وغادي نوقف نتغدى تما، نشوف عندهم شي حاجة ديال الماكلة. يلا معايا. Donc انا هنايا في المول ديال المزار. باش تعرف، المول ديال المزار جا في الجنوب ديال مراكش، ملي قطعت مراكش كاملة حتى لتحت باش وصلت لك. كاينين عندنا deux chargeurs تمايا، خليت ناس اخرين غادي يشارجيو تمايا. علاش مهمة بزاف؟ لانه جيت تبعوا معايا، شوفوا الطوموبيل شحال وصلت هنايا، وصلت 45%. الى عقلتي خرجت من كازا عندي 87%، معنيتها شحال؟ استهلكت 42%، معنيتها هاد la recharge هادي مرجعاني لكازا facilement. غير هوايا انا غادي ندير شوية ديال، غنمشي بشوية عليا شويه، نخلي شوية ديال la marge، ماشي كاع نوصل ل 3%. نقص شوية من السرعه، نمشي بشي 110، 100، 110 بحال هكاك، ما غاديش دير شي فرق كبير، ما مسافة قصيره، ماشي ديك 120 مع 100 في الساعة ماشي اللي غادي دير فرق. غير هو دابا غادي نطلع للفوق. لانه بقيت بلا غدا في كازا، جيت كنجري فيه الجوع، نشوف نقلب علاش من ناكل ومن بعد نكملوا نرجعوا للطريق لكازا ان شاء الله. يلا بسلام. والله ما عرفتش ن commander انا هنايا، شي كثير هادشي. المهم هذا l'étage الفوقاني ديال المول. المهم بسم الله ناكلو هادشي ونشدو عاوتاني الطريق نرجعو كازا ان شاء الله. ايه، العودة الى السيارة. واحد القضية درت من الجزارة انا هنايا، كاين الحشرات بزاف هنايا، غير باش ما يقول لي شي واحد السي راك ها هي شارجيتها ولا شي حاجه، راه باقا في 45%. وتفكرت واحد الحاجه، انني ما وريتكمش ال coffre. إيه، باش زوين ال coffre، ما عندي فيه شي كريطنه تمايا، كيتحل كامل، vraiment كبير. انا تنقول لك كبير، راه كبير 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 بزاف pour une voiture berline، باش تلقاه كيتحل بهذا الشكل هكايا مهمه. يلا donc حنا غنمشيو، ما غاديش نشارجيو، ونكملو نيشان الرباط ان شاء الله. donc عاود درت ال restaurant ديال جنان بوسكورة في ال destination، وهنا شنو عاطيني؟ ناقص 12%. ولكن غير تفكروا انه خرجنا من اللي هي 87% ودابا عندي واصل هنايا عندي 45%، معناتها consommé 42%. هاد الحسابات هادو شوية شويه. المرة الاولانية كنت فاهم انه شي واحد اول مرة ياخذ شي طوموبيل غادي تخلعو، قلت لا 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 لا، ما شفتش الطريق انا هكايا، راه تمشي توقف بيا في نص الطريق، jamais يفكني نعيط على ال dépannage هكايا. ولكن راك جربتو معايا. اي انايا صراحة 6 سنين دابا اللي كان ندور بطوموبيله ديال الضو، هادشي ولفتو، كنلعب به كيما بغيت. انا في الدخلة دابا ديال كازا، l'estimation ديالي اننا نوصل ب 4%، باقي لي 11 كيلومتر، ما بقاش بزاف. غادي دابا 100 كيلومتر في الساعه. اصلا الطريق هادي ممنوع تفوت 100 كيلومتر في الساعه، واخا كاينين شي وحدين اللي bon عندك موستانغ ماشي مشكل، سامحوا لك هاد المرة هادي. غادي نشارجي، نحط الطوموبيله دابا تشارجا في ال chargeur، ناخذ واحد القهوة ونديرو un petit résumé ديال شنو اللي طرا فهادشي كامل. انا وصلت دابا 5%. ايوا غادي ندوز نشارجي. ايوا donc غادي نركب هذا هنايا. المهم كانت فيها 5% على ما طلعت دابا 170 كيلو وات. خلاصة القول، درت اليوم دابا 850 كيلومتر حتى دابا avec une seule recharge. donc دابا وقفت مرة واحدة باش نشارجي، اللي هي باش خرجت من كازا وقفت في كازا. قليلين الطوموبيلات اللي يقدروا يديروا بحال هاد les trajets هادو. انما الناس يقول لك لا ما كاينش، غادي مزروب، غادي خدام، غادي هذاك. donc بالنسبة للناس اللي كيضربوا الطريق، اللي كيتحركوا بزاف، هاد الطوموبيله هادي راه تقدر ترجع فلوسها مع ناحية الاقتصاد ديال ال carburant. شحال تقامت عليا؟ خرجت من طنجه 100%. تخيل مثلا انا ساكن في طنجه، عندي فين شارجي في الدار. شارجيت مرة في كازا قبيلة تقامت لي ب 100 درهم، مشيت لمراكش وعرفتيني عاود رجعت. الصراحة كان خصني نشارجي واحد شوية في مراكش، على الاقل واحد 20 30 درهم ولا شي حاجة قليله هكايا. نطلع لكازا دابا اللي هي فيها انا دابا، غناخذ نرتاح شوية وغادي نشارجي واحد 100 درهم تقريبا بحال هكاك ونرجع. Donc en tout pour tout واحد 230 درهم aller-retour في نهارك من طنجه لمراكش. زعما الا كان شي واحد يديرها، اقل حاجة يجيب معاه واحد طنجيه من مراكش باش يدخل لدارو خاوي. Donc هادي الطوموبيل هادي كما قلت لكم راه للبيع. الثمن ديالها شحال؟ Donc هي ديال 2024 facelift، ماشي الموديل القديم، فيها un seul moteur arrière و l'autonomie ديالها طالعه بزاف. Et donc الثمن ديالها 430 الف درهم. باش تاخذوا فكرة بلي واش الثمن مزيان ولا كانت تفلى عليكم ولا تخاف لا تقول لها. نقول لكم الا شفتي le même modèle Polestar 2 rear wheel drive ديال 2024 اللي ضاربه 40000 كيلومتر تقريبا، غادي تلقاها في اوروبا ب 40000 اورو. معنيتها هذه همزه، انا عندك طوموبيله de luxe électrique هنا في المغرب بتقريبا الثمن ديالها. بلا ديوانه. تجي الديوانه ديالها راه تقريبا واحد 10 المليون ولا شي حاجة بحال هكايا، ما خفت نغلط. إيه، بلا ديوانه بلا تسجيل، كلشي واجد هنا، تقريبا الثمن ديالها في الخارج. اللي intéressé، إيه، انا نخلي الايميل ديالي لتحت، صيفط لي un petit message وندوز نديرو rendez-vous باش تشوف. بارك عليا. شوف هاد الطوموبيل فين وصلت، 80%. الله يجعل شي بركه. نوقفوا هاد la recharge هادي.